السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بإذن الله نتكلم عن الركلة الجانبية. طبعا تكلمنا في السابق عن خطوات لأداء هذه الركلة، واليوم نتكلم عن الطريقة الصحيحة لضرب هذه الركلة، فتابعوا. طبعا الركلة الجانبية ما تكلمنا عنه والخطوات الصحيحة لأداء هذه الركلة، وتكلمنا عن نوعين لهذه الركلة، واللي هي النوع الأول الركلة السريعة، والنوع الثاني اللي هي الركلة مع دفع. طبعا اليوم بنتكلم عن بعض النقاط والفروقات الأساسية بين هذين الركلتين. طبعا الخطوات طبعا نفس أي ركلة من الركلات. أول شيء ترفع ركبتك، تمد القدم، تسحب وتنزل. تمام، هذا أول شيء. ثاني شيء طريقة الضرب بهذه الركلة. طبعا أول شيء بنتكلم عن الركلة السريعة، والكلام عنه قصير جدا، لأن الركلة السريعة نفس ما تلاحظون هذا الهدف مسطح، فالركلة السريعة في الغالب ما تكون للأهداف المسطحة. أوكي؟ طبعا تستطيع أن تضرب فيه أهداف مسطحة، ولكن هي في الغالب توجه لأشياء أو لأهداف بارزة. يعني على سبيل المثال، إذا كان من الأهداف شيء بارز بهذه الطريقة، فهذه الحالة توجه لها الركلة السريعة. طبعا هذه الركلة توجه للأجزاء البارزة، مثل ما قلنا الرقبة أو اليد أو الركبة. أثناء القتال نفس ما تلاحظون الرقبة بارزة أو الذقن بالأصح، اليد بارز، والركبة تستطيع أن توجه لها هذه الركلة حتى توقف الخصم أو يعني تأذي رجله. طبعا هذا كان بالنسبة لي الركلة السريعة، والحين بنتكلم عن الركلة واللي هي مع دفع. طبعا الفرق الأساسي بين هذين الركلتين بعد التأثير، نفس ما تلاحظون الركلة السريعة واللي شرحناها قبل شوي، والركلة اللي هي مع دفع. لاحظون فرق التأثير، والفرق الأساسي اللي يؤدي إلى هذا الفرق في التأثير هو اللي بنشرحه الحين، وهو حركة أو هي حركة الركبة. طبعا في الركلة السريعة بعد رفع القدم تأشر للهدف بركبتك، بعدها تخرج الركلة مرة ثانية، تأشر وتخرج الركلة، تأشر وتركل. لكن في الركلة الدافعة بالعكس، بعد رفع القدم تأشر للهدف بالقدم والركبة عكس الهدف، بعد ذلك تمد القدم ومن هنا مع الجسم وتدفع. تمام، مرة ثانية الركلة السريعة الركبة جهة الهدف، في الركلة اللي هي مع دفع القدم جهة الهدف. تمام، مرة ثانية. طبعا تقدر تستخدمها بطريقتين. الطريقة الأولى والأسهل أنه الهدف يكون على جنبك في البداية حتى تتعود على الركلة، سواء كانت السريعة أو اللي هي دافعة. ترفع القدم نظرك للهدف، إيدك فوق، تحرك إيدك مع الركل. مرة ثانية، 1 2 3 4 5. أسرع، 1 2 3. طبعا بعد ما تتدرب على أو تتعود على هذا الشكل، تنتقل إلى مواجهة الهدف، إيدك فوق، 1 2 3. طبعا والارتفاع في الركل حسب الحاجة وحسب ما ترتاح. إذا كنت تريد تركل أعلى تستطيع أن تتدرب على الركل أعلى، الأمر يرجع لك. ولكن نفس ما نقول دائما الركلات تبقيها الأفضل على مستوى الجسم أو ونازل للحفاظ على التوازن أثناء القتال. حتى لو كنت مرن، كل ما ترفع قدمك أكثر توازنك يقل، نفس ما تكلمنا في الماضي. طبعا مع التمرين
تستطيع أن تزيد من توازنك، ولكن في النهاية أنت أثناء القتال تريد أن تكون في أأمن وضع ممكن. والتوازن شيء مهم جدا في القتال. إذا سقطت وأنت ما تعرف كيف تدافع عن نفسك في الأرض، الموقف بيكون صعب جدا، والرجوع إلى القيام بعد السقوط والخصم جاي عليك أيضا بيكون صعب. دائما حاول أنك ما تركل أعلى من مستوى الجسم، إلا إذا كنت متمرن وعندك قدرة على التوازن. طبعا مرة ثانية، الركلة السريعة، الركبة اتجاه الهدف، بس ما تلاحظون التأثير غير قوي على الهدف المسطح، ولكن مع الهدف البارز التأثير يظهر. تمام. والركلة اللي هي مع دفع تأثيرها أقوى على الأهداف أغلبها، ولكن أيضا مع القوة لابد دائما أن نتذكر أن السرعة بتقل، واستخدامهم حسب ما تحتاج، سواء أنت كنت تريد تدفع الخصم أو تفاجئ الخصم بحركة مفاجئة على حسب حاجتك في القتال. هذا الأمر راجع لك. طبعا هذه هي الفروق الأساسية بين الركلتين والطرق الصحيحة لأدائها. طبعا تمرن القدمين نفس ما نتكلم دائما، ونشوفكم في المقطع القادم بإذن الله. أي سؤال في التعليقات؟ مع السلامة.